صح هشام، صح الحمار. اسمع، شو واحد العفسة بزاف سينما، il faut تشوف bien. Bon، هذه واحد البلاصة شغل، bon، جاية في ساماتيو، ساماتيو شوية شغل عالية هكذا شغل، bon، ماشي بزاف. وكاين تماك San Mateo Bridge، ولتماك لهنا c'est سان فرانسيسكو، هام لك les gratte-ciel تاع سان فرانسيسكو، ولهنا c'est ال Bay Bridge. L'essentiel، هاد البلاصة شغل داخل هاد البلاصة تقدر تشوف très bien شغل، bon، شوف bien l'horizon كلش. وكاين تماك quelque part à gauche تماك سان فرانسيسكو International Airport. Alors هنا puisque تجيها يجيو بزاف غاشي باش يشوفوا الطيارات، شغل كيما انت كنت دير. Bon، شوف واش داروا. Number three, following a Boeing 737 over the San Mateo Bridge, runway 28 left, cleared to land, wind 270 at 8. كاين simulation directe، bon، ماشي simulation، شغل كاين شغل يديروا اسمه شغل هاك تسمع واش la tour هاي تهضر مع كاع الطيارات اللي يجوزوا منها. وكاين une carte تاع كاع الطيارات، يقول لك bon، حنا رانا واقفين quelque part هنايا. Bon، يوري لك الطيارات كاع اللي يجوزوا هكا، ومن بعد تعبز هنا وتبدا تسمع واش راهم يهضروا. هالك press button to hear air traffic controllers. شوف. 463, turn left at Tango, cross runway 28 left, kind of ground pointed at cross. Tango cross 28 left over to the ground at cross runway 463. هاك اسمع، bon، اقرا. You are listening to air traffic controllers at work. The controllers assist pilots during airplane landing and departure and confirm that incoming and outgoing planes are a safe distance apart. 388 on the visual 28 left. Alaska 388, Central Clear. Good هاك. evening. 32 Alpha an Airbus 321, 4-mile final. They were originally for the Pella runway, and spacing is good. Runway 28 left, cleared to land, wind 280 9. Cleared to land 28 left, behind the Airbus 388. Affirmative, US Air 1167, runway 28 left, cleared to land. ثم هذا هاو يهضر مع هادوك اللي ما بيش تعمل، هادوك تاع les la tour، باش من بعد يروح يهبط لتم. ولهنا يوري لك les deux aéroports اللي كاينين. كاين ثلاثة les aéroports شغل في la région، ربعة، كاين ربعة les aéroports. Bon، سان فرانسيسكو International Airport، وكاين سان هوزي International Airport، وكاين واحد اخر airport اسمه airport اسمه هذا، إيه، لا لا، خلاص، هادو هما زوج، هادو هما ما بيش معناتها هادو. وكاين troisième اوكلاند International Airport. ها سينما هاك تسمع. 7 on a 1-mile final, wind 280 9. Runway 28 left, cleared to land. Left, cleared to land, northwest, 84 heavy. وانا كنت ندير sport مع ma cousine، تهبط هذا الدرج وتطلع واحد ما باليش بزاف. هذيك ma cousine هاي طالعة دير sport، وانا اللي هبط. What's happening with you? Whoa, you're spinning. Hi. Go. Keep on going. Go up, go up, don't stop. هذا كلب ما بالكش قاعد تعمل. هاي الطيارة واحدة أخرى، هاي الطيارة واحدة أخرى. ماشي هذه النقطة، اصبر، هذه ما فيش سيكون مسخة، تلعب مسخة. اصبر شو، اصبر شو، ما فيش سيكون هذيك. L'essentiel، هاي الطيارة واحدة أخرى. اصبر نشوف بس ما نطيحش. هاك bypass، هاك طيارة هنا وطيارة هنا. Circulation bypass غاشي. وتقدر تهبط حتى الماء. اسمع نشوفو بلاكا واش تقول، sait jamais. Subject to profile initial gate. قال لك بالك تصدم عليك الماء ولا ما بيش واش قال. هاي ديك هاي سان فرانسيسكو، ما بيش ماهيش تبان bien هنا صح. شغل انا تبان لي bien. شوف الطيارة تهبط راهي لتم. دوكا كاين واحدة أخرى؟ Non oui كاين واحدة أخرى جاية لتم. اصبر تشوف هايلك. ما يحبسوش كاع الطيارات، بالك تقول زعما يحبسو ولا bon. شميسة سينماتون هذاك ضاوي شو طيارة حسب الطيارة. نسنا الطيارة تجي ما حبتش. جاب لي ربي هادي l'avion c'est une BK 561 et demi. Puisque انا وليت نعرف بزاف، parce que وليت نشوفهم بزاف. Alors tu dois يعني كيما يقولوا هدية تاع Air France. صبرتو non ماشي كاع بالك كاع Air France يعني. اصبرتو خليها تقرب. هادي جاب لي ربي British Airways. Voilà هادي c'est British Airways. Déjà راني نقراها منا تسمى ما تقدرش تقول لي non، parce que راني نقراها و c'est une B 747، باش ما تقولش زعما ما نعرفش ولا كنت نخلط. C'est une B 700 اسمها 747. شفت؟ وكاين طيارة تماك هاي هابطة في Oakland International Airport، باش est-ce que يتبان لك تماك. وهاي كاين طيارة تماك واحدة أخرى راهي جاية. اصبر تشوف ماهيش تبان bien، ماهيش تبان bien parce que هي بعيدة راهي تماك. ايه هذيك خرجت من سان هوزي ان شاء الله باش ما نكونش غلط هكا. Bon هذيك British Airways هاي تهبط وانا هي تهبط وانا نطلع. اصبر نشوفو كاين واحد العفسة اخرى نشوفو c'est quoi. ها هو هنا شحال طويل كي جيت ماريكان اللي طويل بس كنت نلعب basket. هادي c'est une autre chose. هادي راهي تهضر على What lies beneath the bay surface. هذه هي ال bay، اسمها على بالي اسمها ال Bay Area. Bay Area بس كان الماء. هاي الطيارة أخرى. هذه ما باليش واش من Air، وهذه ما باليش هاملك بعيدة ما نقدرش نقول لها غالب. وهذه ما باليش هاملك زوج طيارات راهم يديروا la course. صح هذيك c'est bon قربت الحق، هذه مازال. شوف شحال كان ما عليناش. لهنا ويقول لك c'est quoi les animaux اللي كاين تحت هادية، تحت la baie. كاين هادي، كاين هذا، كاين هذا، هذا presque ماشي يبان، كاين هذا، كاين هذا، وكاين comparaison تاع les تاع اسمو شحال كبار. Premier هذا، هذا oui يا كبير شحال كبير يبان صغير، و deux. هذا وهذا هذا وهذه ال cinquième حوتة، هاي ليك déjà منا وتبان صغيرة، ben هاي ليك صغيرة. Bon، كما يقولوا، ma cousine قالت لي روح. وانا لازم نروح. Bon، نديرو la dernière، اسمها la dernière sport، dernière. الفرنسي كان راحت. Bon، هي déjà كانت رايحة الفرنسي، تسمى شوية ما كانتش رايحة. Bon، انا le seul اللي نقدر نهضر الفرنسي تاعي، s'il vous plaît. الفرنسي تاعي كانت شوية ودوكا ولات بركي كاع راحت كاع. الله قلب، هيا صح.